20,991 اورو، 15,957 اورو. يعني الا شريتيها السعر ديالها 21,980 اورو، السعر الصافي 18,470 اورو. ومرحبا بكم في فيديو جديد. الاسعار عند هذه الشركة يا سلام، والاسعار ديال هاد تيغوان Airline يا سلام. غادي نبداو بها direct. كما كتشوفوا تيغوان Airline في الكحل وال jantes حتى هما في الكحل. هادي فيها هاد الاضواء كما كتشوفوا، 4 matic. ال toit ما فيهاش، الداخل ديالها هذا هو، يعني Airline برا وداخل. الموديل ديالها 6 2020، ماشية 133,000 كيلومتر. المحرك ديال الديزل فيه 190 د الخيل. السعر ديال هادي 24,980 اورو، السعر الصافي 20,991 اورو. ولكن كاينين مازال اخرين حتى هما السعر ديالهم مزيان. وهادي حتى هي تيغوان ماشي في ال R-Line، Comfortline. ال finition ديال هادي جابت هاد الضواو كما كتشوفوا، وهادي جابت هادو. الصالون ديال هادي هذا هو، كما لاحظتوا ناقل الحركة ماشي اوتوماتيك. الموديل ديالها 3 2020، ماشية 104,000 كيلومتر. المحرك ديال الديزل فيه 150 د الخيل. السعر ديال هادي 21,480 اورو، السعر الصافي 18,050 اورو. هادي نشوفوها direct حتى هي في الابيض في ال facelift. شوفوا ال finition اللي في هادي، هادي ال finition ديالها Elegance. الناس اللي مهتمة بغاو يعرفوا اين finition فيها Elegance. هادي جابتها الاضواء IQ Light. الصالون ديالها هذا هو، والموديل ديالها 5 2021، ماشية 129,000 كيلومتر. محرك ديال الديزل فيه 200 د الخيل. السعر ديالها 26,780 اورو، السعر الصافي 22,504 اورو. ندوزو عند اللي بعدها direct ونشوفو هادي. هادي ال finition ديالها ديال Active، ها هي مكتوبة هنايا. تشوفوا الاضواء اللي جابت في الخلف. الصالون ديال هادي هذا هو كما كتشوفوا، صالون مزيان. موديل 5 2021، ماشية 174,000 كيلومتر. محرك ديال الديزل فيه 150 د الخيل. السعر ديالها 21,980 اورو، السعر الصافي 18,470 اورو. ندوزو عند اللي بعدها ونشوفو direct هادي اللي حداها. ال finition ديال هادي Elegance، ما فيهاش toit، فيها القدام IQ Light، وحتى اللور فيها ال IQ Light. والصالون ديالها هذا هو. موديل 3 2021، ماشية 139,000 كيلومتر. محرك ديال الديزل فيه 150 د الخيل. السعر ديالها 24,980 اورو، السعر الصافي 20,991 اورو. دابا غادي نمشيو نشوفو هادوك اللي في اللور. غادي نبداو بهادي تيغوان كما كتشوفوا TDI IQ Drive، ما فيهاش toit. هادي جابت هاد الاضواء. الصالون ديال هادي هذا هو. شوفوا دابا المعلومات ديالها وال kilométrage الى اخره. موديل 4 2020، ماشية هادي 204,000 كيلومتر، محرك ديال الديزل، فيه 150 الخيل. السعر ديال هادي غير 18,990 اورو، السعر الصافي 15,957 اورو. يعني الا شريتيها وخرجتيها خارج الاتحاد الاوروبي غادي تنقام عليك غير ب15,957 اورو. الا عجبت لك وبغيتي تشريها تواصل معايا، غادي نخلي لك الواتساب في الوصف ديال الفيديو. مرحبا بك. ندوزو عند اللي بعدها، وكاين هاد التيغوان حتى هي في ال facelift Allspace، يعني طويلة ما فيهاش toit. الصالون ديال هادي هذا هو. والموديل ديالها 8 2022، ماشية 162,000 كيلومتر، محرك كما قلنا ديال الديزل، فيه 150 الخيل. السعر ديالها غير 23,480 اورو، السعر الصافي 19,731 اورو. نشوفوا هذه حتى هي تيغوان ال facelift، فيها القدام الضواو IQ Light. نشوفوا اللور شنو جابت، 4 matic. الصالون ديالها هذا هو في الابيض، هذا كيبان فيه الكسخ دغيا كما كتشوفوا. الموديل 6 2021، ماشية 146,000 كيلومتر، المحرك ديال الديزل، فيه 200 الخيل. السعر ديالها 24,480 اورو، السعر الصافي 20,571 اورو. بغيت نصور لكم مازال تورام، لقيت وحده هنايا ولكن يا اما تباعت ولا مريزيرفيا، ماشي مشكل ما فيها باس، نشوفوها نشوفو شحال ماشية الى اخره. هذه ما فيهاش toit. كما كتشوفوا الصالون ديال هذا هو. والمعلومات ديالها الموديل 3 2019، ماشية 126,000 كيلومتر، المحرك ديال هادي ديال البنزين، فيه 150 الخيل. هادي نشوفوها حتى هي شاران، هادي كبيرة على هادي، ما فيهاش toit. شوفوا واش فيها 7 ديال البلايص، ما فيهاش 7 ديال البلايص. موديل 5 2020، ماشية ب161,000 كيلومتر، المحرك ديال الديزل، فيه 177 الخيل. السعر ديال هادي 20,480 اورو، السعر الصافي 17,210 اورو. واللي بغى شي حاجة، اللي بغى شي تيغوان مرحبا به يتواصل معايا، غادي نخلي لكم الواتساب في الوصف ديال الفيديو. تهلاو فراسكم، السلام عليكم.